تاخد واحدة؟ معكش تاخد واحدة؟ خد ازيكم يا حبايب قلبي عاملين ايه؟ النهارده عاملة ايه اللي بنحبها. عاملة محشي، عاملة محشي بتنجان ومحشي فلفل. وعاملة ايه بقى؟ واو وحد يقول لي فيه ازعل. بكتر علينا. تفتكروا لنا في ايه بقى؟ هسيبكم تخمنوا مع بعض كده ولا ايه؟ هسيبهم شوية. تفتكروا يا اخواتي هنا ايه بقى؟ قولوا لي كده. هنا ايه؟ حد يقول. بقى لما نفتح نشوف. شايفين يا جماعه الوليمه دي؟ وليمه يا اخواتي، شايفين؟ كوارع غلابه. دي كوارع غلابه يا اخواتي. شايفين كده الشرب عاملين ازاي؟ اللهم صل على النبي. هزيد بقى الايه؟ هزيد المحشي بتاعي. اللي عندهم ده كداب. مين ده وليمه النهارده ولا؟ كنت عايزه اعمل محشي بقى كده. قلت ايه بدل ما ازوده بميه رحت بعت جايبه ايه؟ بعت جبت الرجول والدماغ دي وقلت اعمل شوربه وكده. طب والله حلو ولا لا يا اخواتي؟ اعمل شوربه ولا لا؟ حد بيحبها ولا انا بس اللي بحبها؟ شوفوا بقى، حد عارف دي رجل مين؟ دي رجل مين؟ وقلت له رجلي ازعل منك. انا عايزه اقول لكم الحله دي مشكله فيها رجل بط على رجل فراخ على رجل على البتاع اللي هو اسمه ايه ده؟ نعم. لا ديك روم. رومي. بتاع روما الاسمر ده. تعالوا اما ندوق يا اخواتي مع بعض كده. سخنه يا ولاد، عايزين ايه؟ ده دماغ بقى الديك البلدي. بحب الدماغ ده موت انا يا اخواتي، بحب البتاع ده قوي. شايفين؟ فخر شفه كده، خرب اسمها ايه؟ خرمش كده، قرمش او ماي جاد. ده احنا هنهيص النهارده، عايزه اقول لكم ان انا ههيص برجول بط. انا عايزه اقول لكم لو فضلت قاعده كده اشرب الشوربه بتاعتي كلها دي كلها. المحشي بقى لما اخلص هقول لكم الوليمه بتاعتي. الوليمه هي دي مش شوربة لحمة برضو؟ ايوه يا عم. امال ليه مفيش جواها لحمة؟ يا سلام على الحركات، يعني شايل عروسه كان في جواه عروسه. قلت له يا حبيبي بعد ما خلصت اكل اهو خلاص طبيعي بقى. بصوا اولا انا ما بحبش الاسم، فاهمين؟ انا ست طبيعتي بصراحه ما بحبش بقى ايه نقدم الاكل على السفره زي ما انتم شايفين يا حبايب قلبي. لا زي ما احنا كلنا دي عيشتنا ودي طبيعتنا كلنا. عملت سلطه الوليمه بتاعتنا يا جدعان بقى. الوليمه الصلاة على النبي، الصلاة على السيد، عروستنا حلوه وجميله. دلوقتي يا جماعه مش عارفه تطلع معايا. لا قبل المقصود مش عارفه اطلع كده. جبنا بقى يا جماعه مخصوصه. طب والنبي الاكله دي وحشه يا جدعان؟ لا اجيب ايه تاني؟ مش كده مش هينفع. اطلعي سكلتكم امك. والنبي يا اخواتي محدش بيحب الاكله دي على فكره. عايزه اقول لكم ده اصلا يعني من اجمل الاكل اقسم بالله. بحب انا الحاجات دي موت يا جماعه، بحبها. بصوا بتجري في الوريد كده. ده بقى الاكل ده كده، الحاجات دي بتجري في دمي والله العظيم. وعامله بقى حبه شوربه يا جدعان اهو. شوفوا شايفين بقى الشوربه بتاعتها عامله ازاي؟ روعه.
بالمصحف اكنها كوارع من التانية، يعني اكنها كوارع من اللي بجد، فاهمين؟ يعني الاكل بصراحه سكرانه، سكرانه، سكرانه. شايفين؟ عايزه اقول لكم ان الشوربه دي في قلبي، في قلبي كده، في قلبي يعني. شايفين المحشي بتاعي بقى ايه؟ عايزه اقول لكم بقى ان المحشي ده يعني اختراع. انا عايزه اعمله كده بس مش عارفه هل هينفع معايا ولا لا، لان انا ما جربتش الحركه دي. ماما بص الوقع فين دي؟ مش هسيبها طبعا. لا يا بنت. بصوا بقى يا اخواتي، احنا نجرب بقى اللقطه دي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب تنفع. انا مش عارفه بقى الدنيا هتبقى ظبطه. حطها خبطها عليها بالمعلقه. هخبط عليها دلوقتي بس ما تقلقيش. بتاعتك كانت اتكسر يا خايبه، ياني خايبه من الله والنبي. مش عارفه انا طالعه هبله لمين. عايزه اقول لكم المحشي بتاعي الطماطم بتاعته كانت شويه. ليه بقى؟ العيال بيخشوا ياكلوا التقليه وانا مش شايفاها. فانا فرمت طماطم وحطيتها ايه؟ زودتها يعني. تبقى وسطها اصلا. بجد مش مهم. قومي ناكل. اوه بس يا بنتي انت عبيطه، حد يعرف يتحداني؟ والنبي رايك في المحشي بتاعي يا جدعان؟ وحش ولا ايه رايكم؟ احمر؟ هو ما كانش هيبقى احمر كده على فكره، بس انا زودت له الطماطم. الاكله ده عايزه ايه بقى؟ قولي لسه عايزه ايه الاكله ده؟ عايزه بيبسي. لا الله. عايزه حد قبلها بحد ايه؟ شايفين بقى يا اخواتي؟ شايفين بحب انا بقى ايه؟ بحب اكل الاول. والنبي الاكل حلو ولا لا يا اخواتي؟ بالله عليكم شجعوني. النبي الاكل حلو ولا لا؟ شايفين؟ ما كانش احمر كده، بس انا زودت طماطم، فرمت طماطم وحطيتها على ايه؟ حطيتها على الرز بتاع المحشي بعدها. روعه. زودت طماطم بقى، حطيتها على الرز بتاع المحشي قبل المحشي. شايفين يا اخواتي؟ ولا احسن من كده. لو الفيديو بتاعي عجبكم يا اخواتي ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وسبسكرايب. انا فعلا بتعب قوي في التصوير والله العظيم. انا مش عايزه اقول لكم بتعب في التصوير اكتر من بتعب في الاكل، فاهمين؟ فشجعوني، حس بيا يحس بكم ربنا. بحبكم.